السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو كيفاه نبدلو المود باس تاع السيس دي بي لو كونت تاعنا ادمينستراتور تاع لوجيسيال باغ ديفو، وكيفاه نكريو دي كونت يوتيليزاتور ونعطوهم لي ريستريكسيون. دونك الحاجه الاولى ندخل في اللوجيسيال، نروح اوبسيون، نروح هنايا سيكوريتي، هاي لهنايا شونجي لو مود باس 6 دي بي. هاولا نكليكي هنا ونبدل لو مود باس تاعي هنايا ونكليكي على اوكي. باغ اكزومبل غادي نبدل لو مود باس، فوالا ندير اوكي. لو مود باس a été changé. سي بون، من يخرج لك هذا الميساج معناتها راه قبل لك لو مود باس. كليكي على اوكي، نجي هنايا اوبسيون. الا تشوفوا هنا بلي المود باس تاعك راه تسيزا، سينو ما عادش يخليك دير لا سوفغارد اوتوماتيك تاع اللوجيسيال. ونجي هنا ندير ابليكي، فوالا نخرج من اللوجيسيال، نعاود لونسيه. شوفوا هنا من ندير اوفرير ما يتحلش كيما قبيلات، الله يقول لي هلا يور يوزر نيم اند باسورد ار نوت ديفينيد. دونك شنو ندير اوكي، ونجي هنا نمحي هذه وندير المود باس تاعي. حاجه الا تعرفوها في لي بوست، الا كان عندكم بليزيور بوست سكوندير ولا بليزيور بي سي وفيهم اللوجيسيال، الا تفوت على كاع لي بوست واحد بواحد وتسجل في اوبسيون. هنا في اوبسيون تسجل لو مود باس الجديد تاع 6 دي بي، سينو لي كونت يوتيليزاتور ما يخدموش، غادي يخدموا لك غير في السيرفر. دونك هادي الا قتلها تندار، الا تفوت على كاع لي بوست وتدخل المود باس تاع 6 دي بي. دونك باش نكريو ان كونت يوتيليزاتور، ان كونت يوتيليزاتور نروحو هنايا تيير، نجو هنا باغ اكزومبل انا عندي اون فامي سميتها بيرسونيل، نجي هنايا ندير نوفو كلي شغل نكري ان كليون ولا فورنيسور ولا، وهنا نكتب باغ اكزومبل administration. administration ندير enregistrer. فوالا تشوفوا هنا طلعت هنا administration، ندير رافريشير، نعاود ندير ان دوبل كليك ولا كونسولتي. نجي هنا يوتيليزاتور، هذا هو الكونت اللي غادي يخدم به. دونك باغ اكزومبل غادي ندو هذا امين، نديرو له لو مود باس تاعه، ومن بعد نروحو نديرو كونفيرم مود باس. شوف هاد اوكي مادام ما شعلش معناتها راه كاينه غلطه في لاسيزي، لي دو مود باس سون با ايدونتيك. دونك نجي هنايا راح تشوفوا هنا تحل، ندير اوكي ونبلع. هذه هي لا كرياسيون تاع لوتيليزاتور، بصح هنا مازال ما عطينا الصلاحيات. شوف هنايا لونسيه، نجي هنا لوتيليزاتور في الديماراج نكتب امين. ديجا كون ما نديرش مود باس يخرج لي نون دوتيليزاتور مود باس انكوريكت، ندير لو مود باس تاعه. فوالا فوالا خلاني اللوجيسيال تحل. فوالا شوف ما عندي اوكان بريفيليج. دروك الا نروحو نجيرو لي بريفيليج، الا نعطوه لي بريفيليج. دونك اوسي اوبليجي الا ندخل بالكونت 6 دي بي خاطش هو اللي يحكم، هو اللي عنده الصلاحيات باش يكري لي كونت يوتيليزاتور لي مود باس و لي رول. بو كري لي رول نجو هنايا اوبسيون، نروحو سيكوريتي، هاولا امين راه هنايا. امين نجم ندير هنا دوبل كليك ولا موديفي، ندير دوبل كليك، هاولا عطاني هنايا كاع لي زوبسيون اللي نجم نعطيهم له. هنا عندنا ليكتور كيما هنا ارتيكل، هادي سي لا ليست دي زارتيكل. اسكو عنده الدروا يدخل، اسكو عنده الدروا يزيد نوفو، موديف اسكو عنده الدروا يموديفي، سوبر مع اسكو عنده الدروا يسوبريمي. نجمو باغ اكزومبل نعطوه ليكتور بصح ما ينجم لا يكريي لا يموديفي لا يسوبريمي. نجمو نعطوه ليكتور و نوفو بصح لا اونجسترا لارتيكل اللي كرياه جديد ما ينجمش يموديفيه ما ينجمش يسوبريميه. هنا فامي ارتيكل، فامي تاع لي زارتيكل. هنا لي تيب طاريف، لي كونت بونكير هادو مود ريغلومون تيب طاريف، هادو راهم في البارامتر في اوبسيون. دونك عطيناه اوبسيون محلوله
وين يبارامتري اللوجيسيال اسكو نعطو هاد لي سيكسيون لي فامي تيير لي كونتاكت انفو تيير انفو ارتيكل نومونكلاتور. دوك هنايا دوك هادو هما لي بياس. هنا راكم تشوفو بوند ريسبسيون ونهاودو قاع تحت كاين غير لي بياس. هنا كيما راكم تشوفو بوند ريسبسيون عندنا 4 تاع لي بوند ريسبسيون. بوند ريسبسيون لين، بوند ريسبسيون كومبوزون، بوند ريسبسيون نيميرو دو سيري. لا ميم شوز بارتو راكم تشوفو هنايا في الغوتور ولا في بوند ريسبسيون فاكتوري كوموند اشا دايما تلقاو 4. هادي البوند ريسبسيون هنايا نتحكمو في لا بارتي الفوقانيه ولا بارتي التحتانيه تاع لا بياس تاعنا. لا لين هادي تتحكم غير في الوسط، لا بوند الوسطانيه اللي فيها لي زارتيكل. هنايا لي كومبوزون اسكو عنده الدروا يخرب في لا سيكسيون تاع لي كومبوزون في البوند تاعنا ولا في البوند ريسبسيون. وهنا في لا بارتي نيميرو دو سيري نروح هنايا نروح ديريكتومون بوند ليفريزون باش هكا تفهموني غاية. انكيسمون امبرسيون باليزاج. راك هنا كاع لي بياس تاع اللوجيسيال راهم خارجين هنايا. هاولا بوند ليفريزون، هاولا تاني 4. هنايا اسكو عندها دروا يدخل بوند ليفريزون نديرو له ليكتور، اسكو عندها دروا يكري نوفو بوند ليفريزون نديرو له نوفو، اسكو عندها دروا يموديفي مور لي اونجستري البوند ليفريزون هذه هي موديفي. هنا اسكو عندها دروا يسوبريمي لو بون مور لي اونجستري. تسمى كان نقلعو له موديفي سوبريمي ونخلو له ليكتور ونوفو. غادي نديرو هكا موديف نقلعو له. دونك هنايا نعطوه هنايا ليكتور، نعطوه نوفو يكري نوفو بيال. بصح ما نعطوش موديفي وما نعطوش سوبريمي. كاين دي كا وين يعطوه لوتيليزاتور يعطوه موديفي بصح ما يعطوش سوبريمي باش تبان لا تراس. هنايا سي نورمال نعطوه يدخل لي زارتيكل. ها ولا عندها الدروا اسكو عندها الدروا يموديفي. دوك حنا من قلنا له لا موديفيكاسيون تاع البيال. دوك هادو 3 نعطوهم له ولا ما نعطوهملاش غير كيف خاطر ما عطيناش اصلا لو دروا باش يموديفي لو بون. لو بوطون موديفي راه مبلع راه غريزي ما ينجمش يخرب فيه. دوك باش نعطوه هنايا دوك مادام قلعنا له هادي تما ما يسحقوش يموديفي مور لي اونجستري لو بيال. هنايا هادي تاع نيميرو سيري هادي ما تضرش نجمو نعطوها له. وكاين دي كا وين ما نعطوش لا موديفيكاسيون. هاولا هنايا دوك تشوفوا مادام هادو مديتهم، مادام هنايا ما عطيتش موديفيكاسيون هادو سا سير ا ريان. هادو زوج هادو 4 اللي درتهم ما ينفعوش، ما ينفعو حتى حاجه. صح نقولوا بار اكزومبل ولا نهودو تحتها كاع نوريلكم تاني شكاين لي زوبسيون. هنا لي فامي تاع لارتيكل. شوفوا هنا تحت تلقوا لي فامي تاع لارتيكل. هنا تحت تلقوا لي فامي تاع لارتيكل ومنا من بلاص على هنا من بلاص وطلع كاع الفوق سي دي بياس سي دي. حنا دروك مدينا البون ليفريزون نعاودو نولو البون ليفريزون تاعنا. البون ليفريزون تاعنا عندنا هاد لوبسيون هنايا. هنا نديرها دوبل كليك على هاد لا كولون. شوف غادي نقلع هادي معليش نخلي هاد ليكزامبل. شوف غادي ندير دوبل كليك على هاد لابار. غادي اللوجيسيال شا يدير دروك يروح يانفيرسي كلش. شوف كوشاهم لي كاع فوالا كوشاهم لي كاع. وكان هود تحت نلقى بيال نلقاه مقلوب. شوف فوالا شوف البيال قلبه خاطر على كنا عاطينه هاد لوبسيون تاع الدوبل كليك تانفيرسي شا راه كاين في لا كولون. دونك باغ اكزومبل كيما هنايا نعاود نكوشيهم. فوالا نكوشيهم. شوف هنا نجمو نستعملو لو كلافي اسباس. اسباس سي بلو رابيد على من كوشي بلا سوري. هاولا شوف راكم تشوفو راكم تسمعو. نجي هنايا نديكوشي هادو. فوالا ونترك هنا نوفو. عندها الدروا يدير نوفو بارتو في اللوجيسيال.
ها ولا تشوف كلش راه مكوشي، كلش راه مكوشي. عندنا نوتر بوطون اللي هما هادو زوج اتريبي تو و روتيري تو. غادي ندير روتيري تو، غادي يديكوشيهم كاع. فوالا شو طونك الصابلي راه يخدم، بعد راه يدور عليهم واحد بواحد. ها فوالا ندير هنا اتريبي تو. ها فوالا دوك يكوشيهم كاع. ها فوالا كيما راكم تشوفوا دروك راه عنده كاع لي زوبسيون. المشكلة اسكو لا سيكوريتي حنا في اللوجيسيال عندها دو نيفو جوسكا 3 نيفو. دونك هنايا سي فري عطيناه يخرب في البون دو ريسبسيون، يخرب بون ليفريزون، كلشي راه مكوشي هنايا. مي طونك هنا في بريفيليج سيستم ما زدناش عطيناه الصلاحيات هادي ما تنفعش. الا نجي هنايا بالمثال عطيتها بون ليفريزون في بريفيليج اوبجي، الا نجي هنايا بريفيليج سيستم نعطيه بون ليفريزون. ها ولا بون ليفريزون، نجي هنا ها ولا ونكوشيها. هنا كان ما نكوشيهاش ما غاديش يخليني ندخل بون ليفريزون. نزيد نهود تحتها هادو فواغ معناتها عندها دروا يشوف. تما كون نعطوه الصلاحيات كاع في بريفيليج اوبجي وما نعطوهش لو دروا باش يشوف، هنايا ما غاديش يخليه يشوف. دونك الا قتاني نزيدو نهودو هنايا كاين هاد لابارتي تحت اللي مكتوب عليهم فواغ تو، نحوسو على بون ليفريزون. وهاد لابارتي التحتانية هي اللي فيها لي بياس وفيها تاني لي زيتا، فيها لي زيتا. دونك حنا نحوسو على البون ليفريزون تاعنا دوفي. ها ولا بون ليفريزون، ها يلا ونكليكي باسباس تاع الكلافي. دونك هنا عطيناه لو بون ليفريزون، ميم كو هنا يعطيناه كلشي، مي في الحق غادي من ندخلو بالكونت تاعه غادي نلقاو عندنا لي درواغي في البون ليفريزون. بون ليفريزون وفي لي زارتيكل نجمو نشوفو تاني لي زارتيكل. تو هنا نطلعو نشوفو، تو هنا كاش هنا ارتيكل، هنا غير لي بياس، هنا فواغ تو حتى لهنايا غير لي بياس. من فواغ تو وهود حتى لتحتا عندك هنايا اوبسيون في هاد لابارتي اللي رانا فيها دروك ونديرو لا كونفيغوراسيون. كونيكسيون لو بوطون اللي جاي على اليسرى تاع اللوجيسيال باش تعاود تخرج وتدخل في اللوجيسيال. اسكو عنده دروا يدخل في لي تيير، اسكو عنده دروا يخرج من اللوجيسيال، اسكو عنده دروا يشوف لي زارتيكل. هنا تشوفوا هنا ارتيكل هنايا ماهيش مكوشيه، ماهيش مكوشيه بورطون انا عاطيه هنا ارتيكل. تسمى هادي بلا هادي ما ينجم يدير والو. غادي نعطوه حنا ارتيكل، عندها الدروا يدخل لي زارتيكل، عندها الدروا يدخل لا ليست دي تيير. شغله هنايا في الارتيكل غادي نجي ونقلع عليه لا موديفيكاسيون. صاي كريا ان ارتيكل ما يموديفيهليش، ديجا هي في الاصل حاجه اللي نخدموها نيشان. نديرو روتيري تو، نقلعو كاع لي بريفيليج باش نديرو ان اكزومبل على لو بون ليفريزون. نجي هنايا نهود نحوس عليه بون ليفريزون، بون دو ليفريزون، بون ليفريزون. ها فوالا غادي اسباس تاع الكلافي غادي ندير له نوفو، نعطيه هادو كاع، نعطيه لي بريفيليج هادو هما لا. شغله غير هنا ما قلعته موديفيكاسيون، غير هنا قلعته موديفيكاسيون لا سوبريسيون. صاي تما لا دار ان بون يديرها في غرداه مع لو كليون، ما يفاليديش لو بون حتى كي يكمل مع لو كليون وكليون يفاليدي له يقول له سي بون راني كملت. مام في قضيه تاع الفيرسمون، اسكو الكليون غادي يفيرسي له ولا لا، خاطر لو فيرسمون يتفوته يبلع لك لا بياس تاعك باغ اكزومبل لا بياس بون ليفريزون. دونك باش تونجستري لو بون حتى لو كليون تكون سور بلي كملت معاه لوبيراسيون. بصح ماشي بروبليم دون لو كا وين فاليدينا لو بون ليفريزون تاعنا ومع لوتيليزاتور ما عندهاش لا موديفيكاسيون لا سوبريسيون، سوا يكري له نوتر بي ال وهنايا غادي يدوبلي له لو سولد ويديستوكي من اللوجيسيال دو فوا. ولا كان الكليون بطل برودوي بغا يرجعه با يديروا له اون بياس دو روتور بي ال، ولا داروا له فاكتور يديروا افوار فاكتور.
ودون لو كا وين كليون باغي يزيد نزيدو له نوتر بي ال وفرات لافير. هاكا ما لو سولد تاعه يقعد مريقل، ولا لو ستوك تاعنا يقعد تاني مريقل، والادمينستراتور ريزو اللي عنده لي دروا في لا سيكوريتي باش يموديفي ما كانش حاضر تما. ما كانش حاضر لا جيستيون تقعد تمشى الاز. نخلو ليكزامبل تاعنا هذا تاع بوند ليفريزون. رانا عطيناه هنايا الصلاحيات بوند ليفريزون هنايا في هاد لابارتي التحتانيه هيا لا، وعطيناه البريفيليج هنايا ها ولا. نجمو نافيغو بلي فلاش با او تاع الكلافي ها ولا. هنايا راكو تشوفو هنا امين هو لي كونفيغوريته، هو لي كونفيغوريته. نخرج دروك نبلع لا فيناتر تاع السيكوريتي لا تبلعها. نعاود نخرج ونجي هنا نكتب امين وندير لو مود باس تاعه. هاولا نجي هنا ارتيكل هاولا تحل راك تشوفو هنا غريزي علاه ما عطيناش لي بريفيليج في لي فامي. دونك تاني لي فامي لا ندخلو نعطو لي بريفيليج فيهم. تاهي لا فامي اللي نجم يخرب فيها مام هنا في لي تيغ ما عطيناش بريفيليج في لا فامي كليون فورنيسور. دونك ماهمش يبانو يلاق في لي بارامتر تاع لا سيكوريتي نزيدو نعطوهم له. نجو هنايا باغ اكزومبل 10 شوفو هنا ما كانش ما عندهاش صلاحيات ما عطيناش علاه خاطرش في لي بياس في لي زوبيراسيون بدينا غير بوند ليفريزون ها ولا عندها دروا غير بوند ليفريزون. وكان نولي هنايا مارش اريير ها ولا لي باغ اكزومبل دي بي ال فاتو وباين سوبريمي ولا الموديفي ها موديفي بريفيليج انسيفيزون خاطر ما عطيناش لا موديفيكاسيون وما عطيناش لا سوبريسيون. شوف بريفيليج insuffisant en suppression. Donc les messages ça dépend خاطر تخرج une fenêtre des fois c'est des messages يخرجوا غير هنا تحت باش يكري نوفو بي اللي يخليه بصح باش يموديفي ما ينجمش. دونك سكيفي مام هنايا تحت في لا لين بون ليفريزون لين نعطوه لي بريفيليج باش يموديفي ويسيبريمي وكاع. دروك نعاودو نولو لا سيكوريتي باش نمدو l'utilisateur les droits. نروح هنا option sécurité نروحو لأمين. دوك لي فوناتر كيما هنايا هادو في التيار لي فامي هادو اللي راهم بالعين نجو هنايا نهودو قاع تحت هاهما لا كليون فورنيسور كليون فورنيسور شارجي ديبونس هادو قاع لي سيكسيون. دونك سا ديبون لي سيكسيون اللي رانا باغي نحلوهم هنا. باغ ماشي باغي يخرب لي في لي هنا في كوميرسيال شارجي ديبونس ايطا دو ليفريزون. نجم نعطي باغ اكزومبل غير كليون هاولا ندو ان كا تاع كليون هاولا عندها دروا يجي يشوف عندها دروا يصنع كليون جديد يموديفي ولا يسوبريمي. كيما راكم تشوفوا هنايا لا ليست دي زارتيكل راهي عندنا هنا لي فامي يبانو مي لي زارتيكل ماهمش يبانو. دونك باش يبانو نروحو نعاود نولو لا كونفيغوراسيون تاعنا تاع اللوجيسيال اوبسيون سيكوريتي امين. نجو هنايا ارتيكل هاولا هادي لقلها تكون مكوشيا. دونك سا ديبون هنايا سكون نعطوه غير لا ليكتور و نوفو نقلو عليه موديفي ونهود اشاك فوا الا من تكوشي هنا الا تهود باش يفاليدي ونبلع هنا فيرمي. نعاود نجي هنايا دوزيام اكزيكيتابل ونلونسي نعاود نحلها ومالا لي زارتيكل راهم يبانو دروك لي تيغ ما عطيناش لي بريفيليج نعاودو نولو. دونك كيما تشوفوا هاي يعطينا له لي تيغ نزيدو نعطوه فامي كليون فورنيسور هنا تاني نعطيه ينجم يشوف لي كليون مالا هنا لي كليون صايره يشوفهم. لي فورنيسور بغيت نعطيهم له نكوشي هنا تاني فوالا نقولو هنا بريفيليج سيستم. في هاد لابارتي هنا عندنا دروا يخرج من اللوجيسيال ارتيكل فامي ارتيكل اسكو عندها دروا يشوف يكري
ولا ما يكريش لي فامي ارتيكل. كاتيجوري دي تيير اسكو عنده دروا يكري لي فامي في لي تيير. لي تيير ينجم يشوفهم وهادي بروفورما كوموند هادو سي لي بياس سي لي بياس ديمار كوريكسيون دي ستوك هادو كاع سي دي بياس هادو تحتها. دونك هنايا سي لي زيتاب جورنال اشا فونت وهود كاع سي دي زيتاب شو ليطا 104 اناليز فيزيون هادو كاع سي دي زيتاب. ومن بعد هنايا سي لي دي بارامتر تاع لي بياس باغ اكزومبل كيما هنايا موديفيي لي كولون. لي كولون ديغري هي هاد لا بتيت فلاش هنايا اسكو عندهم دروا يخربوا فيها ولا لا خاص نجم تقلع لهم دي كولون ومن بعد ما ينجموش يرجعوهم. فيغوياج تاع لي بياس و ديفيغوياج تاع لي بياس. لانولاسيون تاع لي بياس و لاكتيفاسيون تاع لي بياس. وهادي بلاص اوفرت في لي عندهم لا فيرسيون ريستورون بلاص اسكو عندهم دروا يديروا دي فونت ويمدوهم باطل تاع ريستورون و كافيتيريا. دونك كيما هادو كاسكاد تيتل هادو كاع نجمو نعطوهم لوتيليزاتور. هادو كاع موديفي لي كولون نجمو نعطوها له باش يسقم لي كولون. هانا نبلع هنا نعاود نبلع ونعاود نحل بالكونت يوتيليزاتور من جديد نبلع لي فونيتر ونعاود نحل. هاولا امين نديرو لو مود باس تاعه. هاملا لي زارتيكل راهم كاع محلولين تيير راهم كاع محلولين. راك تشوفو هنايا حنا عطينا غير كليون فورنيسور. هادي كليون فورنيسور كليون معطيناش فورنيسور. على هنا بيرسونيل فورنيسور هنا نشوف فيه راه يبان وعطيناه له في لا سيكوريتي. شارجي ديبونس شو هنايا ها غريزي ما عندناش دروا يشوف. دونك هنا حكمنا في لي زارتيكل حكمنا في لي تيير. حاجه واحده اخرى هنا سي نيفو 1 نيفو 2 باغ اكزومبل هنا في لارتيكل راني باغي ندس هنايا دي زانفورماسيون هنا ما يبانوش من هادو ما يبانوش. باغ هنا لي زانفورماسيون بري داشا بري داشا تي تي سي بري داشا اور تاكس هادو ماش باغيه يشوفهم. ولا بري دو فونت نخلي له غير بري دو فونت اور تاكس ولا نقلعهم له كاع ما ينجمش. نعطي باغ اكزومبل لا موديفيكاسيون في لارتيكل بصح ندير له كاشي هادو تما ينجم يموديفي شي يبغي يموديفي الكود يموديفي ديزينياسيون بصح هادي ما ينجمش. لا ميم شوز هنا في لي تيير نجو هنايا كليون تاني عندنا دي بوطون هنايا دي كاز ماناش باغينه يخرب فيهم معندناش دروا يخرب. دوك نعاود نجو هنايا بون ليفريزون كليكو هنا بون ليفريزون. هنا دوك عندنا هاد لابارتي الفوقانيه وعندنا هاد لابارتي التحتانيه وعندنا الوسط. دوك عندي هنا هاد لابارتي الوسطانيه باغي نتحكم في لي كولون اللي يبانو اللي ما يبانوش. دوك هنا شفنا بلي نجمو نخربو في هادي لا فلاش نقلعو له لي كولون اللي ما يشوفهمش كيما نجمو نقلعوهم ديريكتومون في السيستم نخلو له لا فلاش هادي يزيد لي زارتيكل لي كولون يزيدهم ويقلع كيما يبغي. شاولا باين نحكمو في هاد لي كاز باغ اكزومبل ما عندناش دروا يخرب في البري اور تاكس ما عندناش دروا يشوف هنايا لا مارج بري شحال راهي لا مارج هاي واصله ما ينجمش يخرب في لا غوميز باغ اكزومبل. دوك هنا غادي ندخلو دوزيام نيفو تاع لا سيكوريتي. هنايا اش نجي هنايا نعاود نولي الكونت تاعي 6 دي بي ها ولا هنا راهي مكتوبه 6 دي بي. نروح سيكوريتي ايوا هنايا باش نتحكمو في لي كاز اللي كاينين في ارتيكل عندنا لو بوطون شون. دونك هذا الدوزيام نيفو تاع لا سيكوريتي كاع في كاع لي بياس تاع لوجيسيال. نروح هنا ارتيكل نكليكي هنا على شون نشوفو هنا شا عندنا ريفيرونس ارتيكل عندنا كود فامي ديزينياسيون كودابا كونتيتي مين كاع لي زوبسيون اللي كاين في اللوجيسيال. انا نجي هنايا نقلع باغ اكزومبل هادي سوا ندير نون فيزيبل نكوشي عليها ما يوليش يبان ولا نخليها تبان ونقلع لها لا موديفيكاسيون لانسيرسيون هادو في زوج نقلعهم له. هنا باغ اكزومبل هذا بري داشا غادي بري داشا نديره كاشي بري داشا هذا نيو بري نجم هذا نقلعه بري داشا فورنيسور نشوفو هنا بري داشا تي تي سي كونديتي باغ كارطون هادو لي بري بروموسيون
هادو قاع ندسهم له. كود ابار فوليوم TVA بري دو فونت بري داشا اور تاكس. هاولا هادو ندسهم صحيح. وعندنا هذاك لا سوليسيون تاع ندرك هنا زوج خطرات يبدل لي كاع لي كولون دان سول كو. تعال نخرج نروح باغ اكزومبل دروك البون ليفريزون. نعاودو تحتها البون ليفريزون. ها فوالا نروح لين هنايا في بون ليفريزون نجم نتحكم في شو باغ اكزومبل كيما هذيك لا مارج اللي كانت تبان تحتها كاع. هاي هنا مارج توتال هاي نردها انفيزيبل. غوميز اسكو عنده الدروا يشوف لا غوميز ولا ما عندهاش دروا يموديفيها. نقلعوا له لا موديفيكاسيون ما ينجمش يموديفي بصح يشوفها لاكاز يشوفها بصح ما ينجمش يموديفي. هنا لا مارج قلعناها كاريمون. هنا لا مارج تاني نقلعوها كاع ما يشوفهاش. هادي لا بارتي اللي جايه تحتها. نخرج منها نروح لا بارتي دروك تاع لي زارتيكل لي لين. هنا بروحهم كاتبين لين. نكليكي على شون فلالين شا باغي ندير باغ اكزومبل ما عندهاش الدروا يخرب لي في البري اور تاكس. نخلي لها فيزيبل باش لارتيكل من يانسيري لارتيكل يشوف لو بري بصح ما ينجمش يموديفي. نقلع على هادو نو موديف نو انسيرسيون في زوج. هايلا نو انسيرسيون نو موديف. دونك هنا ما عندهاش دروا. لي غوميز تاني لي غوميز ما يشوفهاش كاع كيما نجم نخليها له بصح ما ينجمش يموديفي. ها ولا ما ينجمش يخرب فيها خاطر حنا عندنا اون اوبسيون كسموها غوميز كليون. ان كليون تعطيه بار ديفو من تخيل هذا كليون يدير له روميز ديريكتومون. هذيك لا روميز كون عطيتها له في لا كرياسيون تاع الكليون دوك ينجم يشوف لا روميز بصح ما ينجمش يموديفيها له. هما لا هادو لي غوميز ريفيرونس ايكيفالون كود ابار. دوك حنا دينا غير اكزومبل تري سامبل. ها ولا هنايا بري اور تاكس ما ينجمش يموديفيه ولا يخرب فيه. شاولا راه يبان عنده. ندو ديرني شندو autre désignation dernier prix d'achat. هادو كاع ما ينجمش يموديفيهم كيما هادو épaisseur largeur longueur هادو ديجا ما يسحقهمش اصلا. ينجم دوك هادو تقلعهم له ديريكتومون منا ماشي غير تخرب في لابتيت فلاش. دوك خربنا في لارتيكل خربنا في اون بياس. لا بياس سي لو ميم سيستيم. نجمو نهودو نروحو للكليون. كليون نديرو شا. هاولا هنايا شا ما عندهاش دروا يدير. شو هنا نيميرو دارتيكل ماتريكول فيسكال نيميرو دو ريجيستر. هنا تاني نجمو نشوفو شان نجمو نردو له انفيزيبل. شا ينجم يموديفي ولا ما يموديفيش. ينجم يشوف وما يموديفيش. غادي ندو ان اكزومبل سامبل برك. باغ اكزومبل ايميل ما ينجمش يشوفه. هلا نفاليدي نخرج فيرمي وندير فيرمي. هنا سي بون راك فاليديت ما تحقش تكليكي على ابليكي. نقولو l'interface démarrage. نبدو بالارتيكل ها ولا نقلبو الارتيكل. تشوفو هنايا بري داشا ماهمش يبانو. شوف بري داشا ماش قاع يبان. لي بروموسيون لي دات تاع بروموسيون والبري اور تاكس تاع بروموسيون درناهم تاني كاشي. شوف كيما ماهمش يبانو. شوف حتى لا بارتي تاع تيب طاريخ ماهيش تبان ماشي يشوفها. روحو لتيغ لا ميم شوز. روحو كليون ديفير. هالا لا بارتي هذيك ايميل اللي درناها كاشي. هايا لا ماهيش تبان. نروحو للبون ليفريزون. نقلبو ان بون ليفريزون. هالا تشوفو هنايا لا بارتي هذيك اللي فيها غوميز اللي فيها لا مارج بينيفيسيير لي دو كاز هادوك ماهمش يبانو. غوميز ما درنالهاش نون فيزيبل بصح تشوفها. عندنا هنايا البري. دوك باش نشوفو هادي تاع البري لاق نديرو نوفال بياس تاع البري اور تاكس ما عندهاش دروا يموديفيه. هاولا نديرو نابورت كال ارتيكل. نجي هنايا تيك ريبتور دو ستوك. شوفو هنايا ها راني نكتب مخلانيش نكتب بورطون راني في الكلافي مخلانيش نكتب. خدت علاه درته يبان
بصح ما تنجمش تموديفيه، كيما يجي لارتيكل يفوته. دونك هنا شفنا لو دوزيام نيفو تاع لا سيكوريتي، ارتيكل تيار اي بون ليفريزون. ما نحكوش على لي زيتا، لي زيتا كتشوفوا لا فلاش ما كاش، ما عطيناه اوكان ايتا، عطيناه دي زيتا ينجم. هنا اوبسيون ما عطيناهش باش يموديفي، فيرمي عطيناها له، كنا قادرين ما نعطوهالاش. لا بتيت فلاش تاني راهي هنايا. دروك نولو لا سيكوريتي في حاجه واحده اخرى. سيبوزون عندنا هنايا بليزيور يوتيليزاتور، عندنا 10 20 5 زوج. دونك شي قدني انا كل خطره نقعد نبارامتري كل واحد فيهم بزاف. دونك شنديرو غادي نديرو ان اكزامبل تري سامبل. غادي نزيدو ندير نوفو، هذا الكونطابل، هذا كونطابل. نبلع ندير افريشير، نولي الكونطابل تاعي نكريه اسمه كونطابل، ولا ندخل اسمها، نجم ندخل اسمها ولا كونطابل. هلا اوكي شعلت سي بون. جينا اوبسيون سيكوريتي، هاولا كريا لي دو نون. دوك ماشي باش ماشي اشاك فوا كل واحد ندخل نكونفيغوريه، اش ندير نوفو، كليكي على رول، على رول نسميه يوتيليزاتور، مثال يوتيليزاتور. وهما عندهم في زوج لو ميم رول، لي ميم ريستريكسيون. دونك اش ندير، نجي هنا يوتيليزاتور، هنا نكونفيغوري كاع لا سيكوريتي تاعي، ونجي عند لي نون تاعهم ندخل امين. اوليو ما نخرب هنايا انا غادي ندير غوتيري تو، غادي نرجع له كلشي خاوي. ها فوالا ما نعطيه والو هنايا، نرداه يتبع لو رول. نجي هنا لو رول، ونجي هنا اجوتي دي رول، ونقول له دي لو رول تاع يوتيليزاتور. صاي غادي يولي دي لو رول ديريكتومون. كونطابل لا ميم شوز، ندخل ما نخرب هنا لا والو، نجي هنا رول، نكليكي هنا وندير يوتيليزاتور وندير اوكي. صاي دروك راه عندهم في زوج لي ميم ريستريكسيون. دونك يسيفي نخرب غير هنايا، غير هنا وصاي. ندير هنا ارتيك باغ اكزومبل، عنده الدروا يدير موديف، عنده الدروا باغ اكزومبل ندو ان كاري تاع بون ليفريزون رابيدمون. بون دو روتور، هنايا بون ليفريزون، فوالا بون ليفريزون، بون دو روتور، فوالا نعطوه بون ليفريزون. هنا نعطوه بون ليفريزون. هنايا نزيدو هنايا تاني نعطوه لي دروا تاع بون ليفريزون، بون ليفريزون هنايا. وزيد التالتة، حنا 3 تاع بلايص بون دو ليفريزون. فوالا هنايا ايوا. دونك صاي وين كونفيغوريتهم في يوتيليزاتور. دونك نعاود ندخل باغ اكزومبل هذاك امين، هنا امين. هادو ما عطيناهملاش، شوف رول بورتون عطيناهم بيت في اسمه ديريكتومون. دوك لا صاي ولا تابع لو رول، لو رول هو اللي يحكم فيه، كي هو كي الكونطابل. هاو نجي هنا كونيكسيون، ندير كونطابل لا ميم شوز. ها صاي ان سول رول يحكم فيهم كاع. باغ اكزومبل لو كا تاع سوبرات ولا تاع ريستورون ولا عنده بزاف تاع لي زوتيليزاتور. دوك كري ان سول رول، ويكري اشاك فوا يكري ان يوتيليزاتور يعطيه لو رول ديريكتومون، ما يعاودش يكونفيغوريه. ما راكم تشوفوا لا كونفيغوراسيون جايه، ما نجيش نقول بلي كومبليكي، جايه تتحكم في بزاف صوالح، فيها بزاف لي زوبسيون. دونك هذه هي لا سيكوريتي.